هي واحد الشركة كتسوق المنتوجات، كتسوق الدراجات النارية وقطع الغيار ديالها. كنسوقوا ثلاثة العلامات ديال الدراجات الناريه: تايليك، سيم، كيوجي. كنسوقوا اطارات ديال الدراجات الناريه، قطع الغيار. عندنا بزاف ديال الشركاء، وهذا الشيء هذا ماشي يلاه اليوم. كاميسيكل عندها علينا 20 عام، mais حنا كنتاميو لواحد الفاميله، واحد la famille اللي عندها، اللي بدينا 70 عام هذه. واليوم علاش اختارينا اليوم بالضبط؟ لان تلاقات مع 70 عام ديال اول registre de commerce داروا الجد ديالي في الدار البيضاء، و70 عام ديال سيم groupe سانيون، و8 سنين ديال سيم في المغرب. بغينا نجمعوا كل شيء ونحتفلوا مع الموزعين اللي كيخدموا معنا من المغرب كامل. عرضنا على الناس اللي ديال الموتور وشي وحدين ديال القطاع اللي كيسوقوا معنا قطاع الدراجات الناريه. الموطور اللي كاينين دابا اليوم، كاين الجديد اللي كاين اليوم، كاين تايليك اللي موتور اللي عند فيه l'intelligence artificielle، لانه الى وقع به الى طحتي en panne، كاين واحد l'intelligence artificielle، une petite application qui détecte l'anomalie وكتعطيك الحق. هذيك l'application كتعطيك الحق انك تسوق الموتور ديالك الساعتين ديال المكانه، يديك الاقرب مكان تصلح فيه الدرجة ديالك. وبالنسبة la gamme كيوجي، هي واحد la gamme اللي فيها ثلاثة ديال الاشكال، اللي اربعة ديال الاشكال. كاين 150 اللي هو destiné الناس اللي ساكنين خارج المدينة وعايشين في البوادي، الخدمة ديالهم كتلزم عليهم انهم يمشيو يضربوا يديروا شي شوية la piste، شي شوية ديال هنا، شي شوية ديال هنا. هذا الموتور 150 صالح لهم، il répond هذوك les conditions اللي خدامين فيها هما. وكاين موديل اخر اللي هو 550 سي سي و 800 سي سي، اللي 550 سي سي و 800 سي سي مديورين للمتعه، ديال الناس اللي كتبغي تسافر بالموتور وتكتشف البلاد ديالنا. لان حنا هادشي هذا منين جا؟ هاد الثقافة منين جات؟ كنا حنا كمغاربه كنشوفوا ناس كيجيو من الخارج، كيشوفوا دوك الموتور، كيدوروا، كيكتشفوا في البلاد ديالنا.